السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيت نوريلكم كيفاش تقدروا ديروا فورماسيون avec un certificat gratuit. Premièrement, تروحوا لجوجل، تروحوا لا بار دو ريشيرش، طابي Corporate Finance Institute، يخرج لك. احبطوا لتحت تلقاو see in my courses، يخرج لك هاد الصفحات. روحي ديري create un compte ولا دير un create un compte، تعمر لي دوني. فوالا دير لو نون تاعك، لو برينون، لادريس ميل، لو مود باس ديالك. فوالا كيما هنا درت امل، هنا درت وابل. لادريس ميل سي امل وابل @mail.yahoo.com. الوغ فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا تعمر كاع لي شون obligatoire. Donc le certificat c'est gratuit. Formation très كما نقولوا très importante. هنا دير لو مود باس ديالك، دير المود باس وشفع عليه باش تعاود تدخلو اون كا ما لحقتش السكور تاع 87%. كوشي وين راهي هنا، تزيد I am un robot, sign on, sign up, enregistrer, m'inscrire. Très bien. هنايا كيما راكم تشوفوا يخرج لك هاد اللافته. انا واش ندير؟ نروح الفوق لا بار دو ريشيرش فوقانيه وين كاين سي اف اي، نحول اكسل، هاهي وين راكم تشوفوا هنايا. طب نكليك عليها، راني نهضر بهاد اللغه باش يفهمني عامه الافراد المجتمع. فوالا يخرج لك هاد الصفحه، تلقى هاد لا فيديو هنايا سي ان ريزومي يفهمك فيه. هاد الشخص هو اللي يدير في لا فورماسيون، يفهمك غروسو مودو تاع لا فورماسيون هادي. واش اللي يقول لازم تبدا تقرا لي فيديو. وشنو البرينسيپ تاع هاد الرسم؟ تقرا كاع لي فيديو، تكليكي هنا وين راهي بالاورانج، كليكي. لازم لا ليكتور تاع كامل لي فيديو سي اوبليغاتوار. فوالا تخرج لك كي تكليك على هذيك الاورانج تخرج لك هاد لاباج. كي تخرج لك هاد لاباج راك تلقى انتروداكسيون لي كور اكسيتيرا. نبداو في الانتروداكسيون. كي تكليك على الانتروداكسيون تخرج لك هاد لا فيديو هادي واش راهو يقول لك ويفهم فيك واش راح يكون في هاد لا فورماسيون. كيما نقولوا حنايا سومير، ان سومير، لي فورمول، لي فونكسيون اكسيتيرا. فوالا حتى تخلص لا فيديو دير كونتينيوي من تحت وين عبصت انا دوكا. ابري يدارو ماركيتو نصوتيو للدوزيام فاز، لا دوزيام فاز باردون، نديرو تانيك تسمع كامل لا فيديو، تسمع وتنوطي قدامك باسكو سي اون فورماسيون هادي، باسكو راح يجيكم بعد ان اكزامان فينال و على فان دو شاك شابيتر يجيك دي زيكزارسيس لازم دير تحلهم. توجور كونتينيوي، كل ما تخلص لا فيديو تكليكي على كونتينيوي اي تيرميني من تحت. توجور تقرا كامل لا فيديو تفهمها، اذا ما فهمتهاش تعاودها، يعني عندهم حتى بروبليم كي تعاود. هنا كملنا الانتروداكسيون وصوت لك لو بروميير كور. هاوليك دير هنا لو تيليشارجمون. نورمالمون تيليشارجي كاع لي ليفر هادو لي ذا بوك. كونتينيوي كي تيليشارجيهم تكونتينيوي. فوالا تكمل لا ليكتور دو لا فيديو. تخرج لك هاد لاباج اكسل. هاد لا فورماسيون سي لا فورماسيون اكسل، يوري لك كاع لي فونكسيون، لي فورمول، كيفاش تدير طابلو كروازي ديناميك، كيفاش دير لي شيما ديالك، كيفاش دير توتيليزي لي راكورسي لي راكورسي باردون دو كلافيي اكسيتيرا. كاين بزاف حوايج مفيدين كامل، يعني لي خريجين المدارس العليا او الجامعات عامه. هنايا تانيك كيف كونتينيوي تقرا سي دي شابيتر، تقرا لا فيديو تاعهم تسمعهم تنوطي قدامك وتعاود تكمل لي شابيتر سويفون. فوالا كونتينيوي توجور تخلص لا فيديو تكليكي على كونتينيوي. فوالا بزاف امبورطون، سي انتريسون، سي تري انتريسون هاد لا فورماسيون. انا كي درتها عجبتني وفو ما ساكوت با ساكوت غيان.
D'abord, ça, d'ailleurs, ça coûte rien. ما بعت دراهم ما فالت دراهم. هنا جا هذا السيرتيفيكا جاتني لو سيرتيفيكا باردون جاني من كندا. سي فاسيل يعني باش تلقى فورماسيون اكسل افيك ان سيرتيفيكا سي با ايفيدون. دونك هنايا توجور كونتينيي يفهموك تري بيان وشنو هو الاكسل من لا باز حتى باغ اكزومبل حتى النوفيام لو غروسو مودو تاع الاكسل يفهمهولك هو. فوالا انا حبيت نشارك معكم الاكسبيريونس ديالي. دونك سي امبورطون بور شاك اتيديون ميم لي اتيديون مليحه ليهم هادي l'excel. دوكا حنايا l'excel لا فورماسيون راح نديروها بدراهم alors que c'est gratuit ici. Voilà, هنا c'est un exercice. Voilà كراك question 1 of 2. معناتها كاين deux questions. La question numéro 1 هايليك تربط ما بيناتهم وانت تكون شفيت على لي شابيتر اللي قريتهم باش تقدر تجاوب على الاكزرسيس هذا. وكاين ان اكزرسيس نيميرو 2 تانيك. استغفر الله. دونك هنايا تانيك كما راكم تشوفوا ومازال كاين دوطخ فورماسيون تاني كنا نسيي نبعثه لكم وتشوفوهم وما كاش مشكل تشوفوهم كيف مام اللي ما فهمش يكون يخلي لي ان كومونتير اللي راني حنحطها في لاشين ديال يوتيوب ان اسبوار. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وبارطاج ماكسيموم خاوتي وما تنساوليش جيم. راح يكون لكم جديد. هذه حاجه بزاف تفيد لي زيتيديون ومام لي بيرسونيل اللي راهم يخدموا لي سوسيتي لي ادمينستراسيون اكسيتيرا سورتو لي كونطابل. او علمك هنايا كما راكم تشوفوا اون فاكتور كومون ستركتوري اون فاكتور. فوالا هايليك فيش دو باي كاع لي مونسيون اوبليغاتوار يوريولك كيفاش لي كالكول تاع لو سالير اكسيتيرا. فوالا هنايا شنو يقول لك هنا un autre chapitre. فوالا راكم تشوفوا هنايا يوري لك لي دات لي فورميل دي دات. toujours continuer terminer continuer. شنو يصب toujours la même chose حتى يخلصوا كامل لي شابيتر وش à la fin de chaque chapitre عندك des exos à résoudre. Voilà, c'est des factures, des tableaux Excel. C'est très intéressant. فوالا هنا يوري لك لا بار دي تاش واش فيها كامل وكيفاش تقدر تحصل عليها. باغ اكزومبل اكاي بلا ما تروح توشي لا سوري سون توش دو سوري دونك تروح بلي راكورسي تاع لي كلافيي تقدر تحصل عليهم. فوالا توجور à la fin de chaque chapitre qui m'a dit tu auras un exercice ou là 2 exercices jusqu'à 3 exercices que tu dois les résoudre et après un examen final 15 questions un question. Voilà, toujours continuer c'est magnifique. انا عجبتني بزاف هاد لا فورماسيون. ديجا كنت حابه ندير فورماسيون اكسل لقيتها هذه كوم اوكازيون حبيت نشارككم معايا هاد لوكازيون. دونك فوالا هنا يتوري لك لي كالكول في لا فيش دو باي. هنا c'est un exercice هدايا c'est un exercice.
toujours. C'est un exercice. Un autre exercice 21. Tu choisis la bonne réponse. Allez, c'est faux, c'est la première qui est juste. أنا يقول لك la formule if. La formule if معناتها si. La formule c'est وراح تلقاوها en anglais, mais même en anglais c'est pas difficile parce que là c'est des mots c'est des كيما نقولوا c'est des mots clés. ما كاش اللي ما يفهمهاش، ماشي زعما اونغلي هذيك الواعره كيما هنا وقال لي 75% من الاكزرسيس مازال ما كملتيش. معليش انا ندير كونتينيو، انت لازم تكملو. هنا عندك قال لك تيليشارجي، كاين ان ليفر تيليشارجي لك. توجور كونتينيو تكمل هاد لا فيديو. اكسل كار كورسز اوترو فيديو. فوالا هنا راني ننزل باسكو باش نوريكم لو ريزومي. هي طول، انا هاد لا فورماسيون شدت لي اون سيمين. فوالا هنايا راني كملت كامل لي زيكزورسيس، لحقت اسمو ليكزامان فينال ديالي. فوالا قالوا لي حبيتي ترجعي تشوفي لا فيديو عاودي رجعيها، سينو بداي لي كيسيون ديالك ليكزامان ديالك. انا حبيت نبدا ديريكتومون ليكزامان. فوالا هاي ليك 1 sur 15 معناتها عندك 15 كيسيون à résoudre. فوالا هنا راني نريبوندي او هازار، مانيش ندير لكم لا بون ريبونس باش نتوما تحوسوا على لا بون ريبونس، باش ما تقولوش بلي باغ اكزومبل هادي راني نعطيكم سي دي ريبونس او هازار juste pour atteindre le résultat. Voilà la quatrième question. هنا ما تقدرش تجوز sans répondre، لازم تريبوندي باش تقدر تخليك تجوز. Voilà toujours انا j'ai répondu au hasard. Voilà juste باش نلحق la dernière phase, le résultat de l'examen. Le résultat de l'examen c'est que le scoring لازم يكون عندك 80 au minimum 80% sur 100. Au-delà de ça, c'est faisable. Donc هنايا كي راني نريبوندي هكداك سي tout à fait normal حتخرج لي يخرج un mauvais résultat inférieur à 80% le score ديالي. وهي باش يعطيك ان سيرتيفيكا لازم تكون supérieur à 80%. Voilà toujours قال لك كملت كاع ليكزامان ديالك، اسكو تعاود تشوف تريفيزي لي كيسيون ديالك ولا tu confirmes كامل لي ريبونس. انا قلت لهم جو كونفيرم. تري بيان. فوالا هاوليك لو سكورينغ ديالي 27% كي انفيريور à 80%. وهنا ما راحش يعطيولك لو سيرتيفيكا. توجور تعاود قال لك هنايا تقدر تعاود تجوز لو تيست ليكزامان ديالك سي illimité لو نومبر دو فوا سي illimité. تقدر تعاودو 1000 فوا باش يعطيك هذيك لو سيرتيفيكا، وبلا ما تعاود لي فيديو تعاود غير ليكزامان باش ما تقولش سي بزاف عليا نعاود كاع لي فيديو اكسيتيرا. انا عاودت رجعت ها قالوا لي ها كتبوا لي كامل سي 27% inférieur à 80%. سي امبوسيبل باش نعطيولك لو سيرتيفيكا. فوالا هم عطاولك كاع لي دوني اعمل وابل اكسيتيرا تسجيل عطاولك بلي 20%. لا فوالا تعاود انت تولي تقول لهم نعاود نولي باش نجوز ليكزامان. هاني عاودت وليت باش نجوز ليكزامان بلا ما نشوف لي فيديو حتى نحق لو سكور ديالي ماكسيموم. هنايا انا جوزت كنت جوزت. هنا درت لكم تيست برك عطات لي 27%، جوزت عطات لي 87% وعطاولي لو سيرتيفيكا اللي شفتوه دوكا. على فان حبيت نقول لكم استغلوا كل دقيقه في حياتكم. سلام.